كل شيء في الكتاب إلا العكارة والكلاب. لما تسمع المثل هو تقول إنه وكأننا تشتم في قبيلة عكاكرة، يعني كل شيء في الكتاب إلا العكارة والكلاب. زمان في الحكومة العثمانية والحكومة والاحتلال الإيطالي كانوا فارضين دفع الضريبة. الضريبة هي تدفع في كل شيء، تدفع للحيوانات حاشاكم، تدفع للبيت، تدفع للشجرة، تدفع لأي حاجة الضريبة إلا حاشاكم هذا الكلب. الكلب الوحيد اللي ما تدفعش عليه الضريبة. في يوم من الايام اعترضوا قبيله العكاكر على انهم ما يدفعوا الضريبه، فاخر حل داروا معاهم بحكم انه صارت مشاكل بينهم هم وكل الحكومات، فداروا معاهم حل انه بيديروا جلسه حوار. في الجلسه هي نفسها الجلسه جهزوا فيها كل شيء، جهزوا فيها المائده وجهزوا فيها الحاجه الباهيه اللي جايهم حاكم. فالمهم لما جاهم وفي نفس الوقت في تجهيز الجلسه هذه نفسها مدارين جانب بروحها خاص، جانب هو المهرجان. فتخش الحاكم وضيفوه ونظموا له اموره وجابوا للجناح نفسها للمهرجان، وخشوا قعمز في التهريج هو اللي مديرينه هم. فدخلوا الجمل شو مديرين له قبل يجي هو؟ مديرين ملال تراب حاطين تحته جمر، يعني ملال عارفينه ملال اللي يطيب عليه في خبزه، فحاطين تحته الجمر ودخلوا فوق الجمل لما دخلوا فوق شم فوق الجمل حاطين فوق الدندينات نتاع الحدايد والجو هذاك ملبسينها كلها. فجمل لما خش في الدائره هي نفسها نتاعت اللي فيها النار، فقعد يتدندن ويتحرك، قاعد كل مره يقيم في رجل وهو يتحرك، قاعد يطلع معه الاصوات نتاع الدندنه نفسها اللي حاطينها له فوق جسمه. فالحاكم الموقف حجبه هلبه. وبمناسبه نوع حضور القبيله هذه فتكلموا وقالوا ما نعرف في قبيله العكاكره من دفع الضريبه. فهنا الناس والجيران كلها اللي تعرف قبيله العكاكره قالوا كل شيء في الكتاب يحسبوا فيه علينا الا العكاكره والكلاب. هذا هو المثل المعروف، كل شيء في الكتاب الا العكاره والكلاب.